عليكم، مرحبا بكم. سوق نموذجي الكبير. هادشي ديال الاضرابات راه تفاهات، شي حاجة خارجه عن النطاق التجاري ديال الخضرة. حنا الخضرة ما نعرفوش فيها الاضراب، اللي يخدم مرحبا به، اللي بغى الله يعاونو. وعاش الملك وعاش حمدي. السلام عليكم. السوق الثمن 100 ريال مخلطه كاملة و première qualité ديال الخضرة، والناس ديال الخضرة معروفين ما فيهم لا زيادة ولا نقص، يعني معروفين الخضرة. ومرحبا بالزبناء، جميع الخضار كاملة داخله السوق كاملة. شكرا لك. 90 ريال الخضرة، الهواري 90 ريال، كل شيء فيها باللوبيا بالحبل، كل شيء بالدجاج، كل شيء فيها. و90 ريال الخضرة، و90 ريال، 90 ريال، 90 ريال. هاد الاضراب اللي داز ياك ما اثر على الخضرة؟ ما اثر والو، الخضرة موجودة الحمد لله، كاينه خضرة 90 ريال. جمال داروا لنا 120 باش باعوها لنا النهار الاول هاد الاضراب. لا عاود. السلام عليكم، معكم مريم تاجره في السوق النموذجي الحزام. هذه تقريبا مدة 6 سنوات ولا 7 من افتتاح السوق، وهو من الحمد لله يتقدم حتى وعاد سوق نموذجي بمعنى الكلمة. نفتقدوا الساكنة على أنها تم تزورنا في الأيام الثانية اللي ما هم الحد به اللي احنا تجار، ونبغوا نحيوا ذا السوق ونحيوه بكم انتم ساكنة العيون. ومرحبا بكم وسهلا. خضرة مليح، المليح تبارك الله، جيب المليح. جيب المليح خضرة. عندك 11 100 11 100 والمليح التغسيل ديالها هكا هي هي والله هي المليح، خضرة المليح اخويا. وديال عالمي ديال العيون. 5 دراهم، 5 دراهم خضرة والمليحه. عليكم السوق شنو نقول لك، فيه ياسر منه رخيص وشي غالي وشي هناك خلط بعد فيه بعد هو احسن بعد شي، كل شيء موفر بعد الحمد لله، من جهة الخضار ومن جهة اللحم ومن جهة المسائل كاملة اللي يحتاجها الانسان يلقاها في هذا السوق هذا. يا غير هما اللي خاص البياع والشراء ينقصوا على المواطنين شوي، هما اللي يتكيسوا معاهم شوية، لان الساكنة هو يعني ياسر من الله ضعيف شوي، ما هو ياسر من اللي هو لاباس عليه ولا هو عنده بدخول ياسر، اللي هو خاصة عن الجهات المسؤولة تفرض شويتين الرقابة وتفرض شويتين ديال البحوث على الاسعار. نشوف الاسعار كاين اللي زايدين في الثمن اللي ما وكاع كاين كاع، وكاين هما اللي الصراحة اثمنه تكون مناسبة. نتمناو خير ان شاء الله يا مولانا. شوية تاع البركة الا بغينا تعاونوها ما دراويش. اللحم غالي المسكين 100 درهم. اللحم 16 من اخويا. شو ما بغيتو اختي رايه مرحبا بك. السلام عليكم، دايرين بخير. اثمنه البيض كاين عندنا البيض، عندنا شي 4 الاحجام. كاين هذا الحجم الصغير هذا داير له 26 ريال، كاين هذا الحجم هذا الموين داير له 28 هي 840 ريال، والبلدي راه حاجة جديدة كتكون عندنا ديما كل سوق راه داير 50 ريال. كان عندنا ال double jaune ولكن تقادى دابا، اثمنه راه في المتناول، والثمن ديال البيض راه ارتفع شوية هاد الايامات هادي، راه كاينه الزيادات. من قبل راه كنا كنبيعوا بدرهم 22 24، ولكن دابا كاين الزيادة. تبارك الله الخير كاين على حسب السلعة، كاين تبارك الله، كاين الخير موجود والله، السلعة موجودة تبارك الله، client موجود، client موجودين، موجود الخير، السلعة موجودة اللهم بارك. خاص الناس ديال العيون يجيو، راه كاينين باقي ما عمرو كاع شاف السوق ولا جالي، كيسمعوا بالسوق النموذجي. ناس العيون، ناس البلايا، ناس العيون، الناس ديال البلايا كيجيو تبارك الله، الناس ديال بوطرفايه كنعرفهم انا كيجيو عندنا تبارك الله، الناس ديال الطرفايه كيجيو، الناس ديال بوجدور كيجيو، ونطلبوا من الله التيسير للجميع. السلام عليكم خويا، اليوم كنتواجدوا بالسوق النموذجي الحزام، الخضرة موجودة، ال dessert موجود. ال dessert اللي عندي اليوم اخويا عندي الكاكي والقوق والجلبانه ب 300، وعندنا l'avocat الكحله ب 460 ودايره ليها 50 ريال بياسه، وعندنا ال dessert 160، الليمون مانداليه والليمون الكبير ديال الماكلة والتفاح والبنان 160 ريال، والخضره راه موجودة عندنا في السوق. نطلبوا من الناس ديال فم الواد والبلايه والناس اللي قراب لمدينة العيون يجيو عندنا. هذا السوق زين تبارك الله وممتاز، فيه الخير والخمير تبارك الله، وفيه الرخص وفيه الخضرة اللي 110 وال dessert 160، وتبارك الله ما شاء الله زين تبارك الله، كيعجبنا بزاف، الناس كتجي بزاف تبارك الله، زين ممتاز تبارك الله. هذا السوق كنخلو اسواق اخرين كاملين، وكيعجبني هذا السوق بزاف، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله، انا امل الحسين رئيس جمعية امل للتجارة والتنمية الاجتماعية، الكاتب الجهوي للهيئة الوطنية للتجار المهنيين مدينة العيون. اليوم كنتواجدوا في سوق النموذجي الحزام الكبير بمدينة العيون. كما كتشوفوا الفواكه والخضر متواجدة، وبكثرة وبثمن اللي هو جد مناسب. كيتراوح بين 5 دراهم و4 دراهم ونص كما شفتوا. وفي المساء حسب اقوال الحضارة انه كيوصل الى 3 دراهم. السوق فيه جميع المواد الغذائية، فيه الالبسة بالجملة، فيه الزيت الصحراوي، فيه جناح ديال اللحوم الحمراء والبيضاء والسمك، فيه جناح ديال الطيور يعني الدجاج البلدي، الوز، البط، البيض البلدي، البيض، يعني جميع انواع الطيور كتباع، الحمام، كلشي. يعني السوق هذا راه اكبر سوق في مدينة العيون وربما في الغرب الافريقي كامل، اكبر سوق. وهذا راه صرح، وكنقولوا لساكنه مدينة العيون جيو لهذا السوق، زورونا وراه غتفاجئوا بداكشي اللي فيه، وراه حتى الاثمنه راه ارخص سوق في الاثمنه في مدينة العيون.